السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد. بهذا الفيديو راح نحكي شو هي شروط تحقيق الربح من تيك توك. طبعا مو من البث المباشر، احنا عم نحكي عن شروط تحقيق الربح من مشاهدات تطبيق تيك توك. طبعا احنا بنعرف انه كل المنصات فيها لها شروط خاصة فيها، مثل اليوتيوب، مثل الانستغرام، مثل عنا فيسبوك، كلياتها لها شروط لتحقيق الربح. واليوم بهذا الفيديو راح نحكي عن شروط تحقيق الربح لتطبيق تيك توك. بس قبل ما نبدأ بالفيديو ادعمنا بلايك واشترك عنا بالقناة ليوصلك كل شي جديد، ويلا نبدأ. طبعا شباب، كلنا بنعرف انه منصة تيك توك من اقوى المنصات اللي عم تنافس حاليا في المنصات الربحية. بس ناس كتير ما عم ترغب لهي الشروط، مع انه هي الشروط كتير منيحة بس بدها شوية تعب. الناس هلا كلياتها 3/4 والاغلبية منا عم تتوجه انه تحقق 1000 متابع على تيك توك وتفتح لايف، وخالصين من ارباح اللايف بتجيب مثلا $60 $50 بالشهر وخلصين، انتهت الحكاية. اما في ناس تحكي لا، انا بدي اجيب اكبر عدد ممكن، انا على الحالتين عم جيب مشاهدات، ليش ما اربح من هاي المشاهدات؟ وهو هذا الحكي الصح. انا بما اني عم جيب مشاهدات، ليش ما اربح من هاي المشاهدات؟ بس لحتى تربح من هاي المشاهدات في عنا شرط اللي راح يظهر عندك بالشاشة هلا. ومثل ما انكم شايفين شباب، الشرط الأول إنه لازم عمرك لا يقل عن 18 عام. كيف بدي أحقق هذا الشرط إذا كنت أنت أقل من 18 عام؟ طبعا بتتوجه للبريد الإلكتروني اللي رابط في حسابك على تيك توك، بتغير مواليدك بالبريد الإلكتروني وخلصت. وطبعا 10,000 متابع، إنه كيف بدي أجيبهم؟ في طريقتين لحتى تجيب ال10,000 متابع. الطريقة الأولى إنك إما تنزل فيديوهات، والفيديوهات هاي تعجب الناس وبتتابعك، بتحصل 10,000 متابع. أما إذا كان حسابك ضعيف فما عليك إلا تبادل المتابعين، بتروح بتتابع ناس والناس بترد لك المتابعة. وهي خلصنا من الشرط الثاني. أما بخصوص الشرط الثالث، إنه لازم تكون جاي 100,000 مشاهدة بآخر 30 يوم، بآخر شهر. إذا كان عندك مشاهدات قوية وحابب تربح من هذا التطبيق، فما عليك إلا النشر المستمر لحتى توصل لهذا الرقم من المشاهدات، وبعدها رح تقدم طلب لتيك توك، وبس نقبل الطلب رح تصير أرباح المشاهدات تنزل عندك بصندوق الدعم، أو على ما يسمى بتطبيقات أخرى موجود عندك بالمحفظة اللي فيك تسحب من خلالها أرباح.